السلام عليكم ومرحبا بكم معايا فيديو جديد على قناتكم دار الكرام تيفي. نتمنىكم تكونوا جميعا بخير وعلى الف خير. اليوم ان شاء الله غنوجد معكم الحريره المغربيه بطريقه سهله وزوينه. من اليوم ان شاء الله ما تبقاوش تعكزوا على الحريره وغادي تبقى تجيكم زوينه لذيذه بمذاق كيحمق اللي ذاقوا يعشق يعني هذه الحريره عندكم. اذا ها نتوما معايا ان شاء الله حتى تشوفوا المكونات وطريقه التحضير. عندي هنا واحد القبطه ديال القزبر ومعدنوس وشويه ديال الكرافس. اذا الكرافس عندي غير شويه، غير هكذا واحد جوج عويدات ديال الكرافس، ما كنكثرش منه. وكيف شفتوا القزبر ومعدنوس عندي واحد الكميه مهمه، عندي واحد القبيطه تبارك الله كبيره. عندي واحد البصيله وحده كيف شفتوا انا غسلتها وقشرتها. عندي مطيشه تقريبا 1 كيلو ربع هنايا ديال مطيشه حمراء. وعندي واحد الكاس لاروب حتى الكاس ديال العدس منقي ومغسول. وهنا عندي الحمص مرطب. اذا الحمص راه دائما كنرطبو كنديرو انا في المجمد، كيكون دائما عندي جاهز، كنديرو في كسكسو في الحريره فاش ما كنبغي كنلقاه واجد. هنا عندي واحد شويه د الكبده. اذا اي حاجه عندكم، شويه دجاج شويه د الكبده طريفات ديال اللحم كيجيو ألذ. اي حاجه عندكم ممكن ديروها، وممكن ديروها بدون لحوم. اذا شي مرات فكنديرها غير هكذا، كنديرها يعني نباتيه بدون لحوم بدون كثره مكونات، فكتجي لذيذه شهوه منها بهاد التتبيله وبهاد المكونات. اذا هنا التوابل عندي التحميره والخرقوم وعندي سكينجبير والبزار. بالنسبه للبزار درت غير واحد ربع ملعقه ونص ملعقه ديال السكينجبير، كتعجبني الحروره ديال السكينجبير. ودرت ملعقه ديال التحميره ونصف ملعقه ديال الكركم ولا الخرقوم البلدي. بالنسبه للكبيده كيف شفتوا غير واحد شويه د القشيوشات الدجاج كانوا باقيين في فريكو. اذا مبغيتش ندير اللحوم هادشي، بغيت ندير معكم شي حاجه اللي هي بسيطه، فدرت غير شويه د الكبيده هكذا مع واحد جوج واحد ديال الدجاج. وبالنسبه للحمص فتقريبا واحد جوج كؤوس ديال الحمص مرطب. اذا غادي نبداو على بركه الله. طريقه سهله مهله، ما توقفوش اكثر من 10 دقائق في الكوزينه، والباقي راه شغل البوطه يعني هي اللي غادي تطيب. اذا الطريقه سهله مهله ان شاء الله، وغادي تشوفوا معايا النتيجه اكيد غتعجبكم بزاف. اذا بالنسبه للمطيشه ما كندير حتى شي حاجه. اذا هذه طريقتي من زمان وسبق لي قبل عامين هذه وكثر شاركت معكم طريقتي في الحريره بنفس بنفس الكيفيه هي اللي كنحضر بها. فكناخذ مطيشه كيف شفتوا معايا، كنحيد لها فقط النباته وكنخليها كامله بالزريعه ديالها بالقشره. علاش؟ لان غادي نطحنها ما غادي تبقى حتى شي حاجه كتبان. اذا كيف كتشوفوا فهنا عندي واحد المكسور من النوع الكبير، الكاس ديال العصير. فقسمت المطيشه يعني على جوج، غادي نطحن على جوج المرات باش نخلط. يعني كندير القزبر ومعدنوس مطيشه البصله كلشي كنطحنو مره واحده. اذا كيف شفتوا خديت تقريبا واحد اكثر من نص كيلو، قريب كيلو لاروب ديال المطيشه درتو هكذا في الميكسور. درت مع واحد نص بصله، وغندير نصف الكميه ديال القزبر ومعدنوس. ما كنقطع ما حتى شي حاجه، غير بحال هكذا كنحطهم. وإلا عندكم ميكسور ما كطحنش مزيان، من الافضل زيدوا شويه د الماء طحنوه باش دغيا كطحن لكم بسهوله. اذا الا كانت كطحن مزيان راه غير الماء ديال المطيشه والزريعه وداكشي فكطحن فيه كتجي زوينه. اذا فهنا كيف غتشوفوا معايا انا غادي نوريكم يعني بابسط طريقه. خذوا هكذا واحد نص الكوياس ديال الماء وضيفوه للمكونات المطيشه والبصله والقزبر ومعدنوس وطحنوهم. اذا فاش غادي تطحن فغادي تجي ساهله، ما غتاخذش منكم نهائيا حتى شويه د الوقت. ها نتوما كتشوفوا. اذا غير هكذا كنضغطوا على الزر ديالها فها هي مطحونه عندنا، كتجي زوينه رائعه بهذه الطريقه. اذا صافي من بعد ما طحنات ليا فكنحيدها وكندير النصف الاخر ديال الكميه اللي خليت بنفس الطريقه. وكنجيبو فاش غادي نطيبو فاش ما بغيتو في طنجره في كوكوط. اذا انا بالنسبه ليا في الحريره دائما كنوجدها في كوكوط باش ما كتاخذش هي وقت في الطبخ، لان كيف كتعرفوا الحماص العدس يعني كلشي كيبغي شي شويه د الوقت، ففي الطنجره يعني غيكون الوقت مضاعف. اذا غادي نجيب واحد الكوكوط اللي غادي نفرغ فيها الكميه اللي طحنت، وغادي ندير الكميه الاخرى حتى هي مع واحد نص كويس ديال الماء ونطحنو. وها هي واجده كامله، يعني قزبر معدنوس ما كنقطع ما كندير حتى شي حاجه، الكرافس البصله مطيشه. اذا حنا سهنينا منهم. شنو بقى لي دابا؟ غادي نضيف عليهم القطاني اللي عندي، فغادي نضيفو هذاك العدس. وكذلك غادي نفرغ الحمص اللي هو مرطب. اذا كنرطبو كنصفيه من الماء كنديرو في المجمد فكيبقى زوين، واخا يبقى عندكم حتى مده طويله كيبقى رائع. غادي ناخذ هذاك الطريفه د اللحم ولا الكبده ولا الدجاج اي حاجه درتو ولا بلاش منهم،
سواء قطعتو ولا ما قطعتوش، راه اصلا ملي كطيب غادي غير بالمعلقه تقيسوها فغادي تلقاو انها طايبه مزيان، يعني كتقطع بسهوله. اذا صافي غادي نديرهم. غادي ندير زويته بلديه تقريبا واحد 3 المعالق ديال زيت الزيتون، وكذلك التوابل. اذا بالنسبه للملح ما كنديرهاش دابا في هذه المرحله، كنخليها بلاتي شويه حتى كطيب الطيبه الاولى. كنبغي ندور الحريره عاد كندير الملح، لان الملح كيف كنعرفوا جميع ما كتخليش الحمص يطيب، يعني كتخليه ياخذ وقت اطول في الطبخ. اذا خليتهم فوق النار يتشحروا، يعني كنخليهم حتى كيتقلاو مزيان مع بعضياتهم، التوابل مع ديك الزويته مع المكونات كامله كنخليهم يتقلاو هكذا واحد ربع ساعه. وفي هذا الاثناء راني دايره الماء، شفتوا راه المقراج كيغلي فوق النار، باش كندير الماء طايب دغيا كيطيب لي هذا الشيء. اذا ملي كيتقلاو لي وكتمر تقريبا واحد ربع ساعه حتى 20 دقيقه، فكناخذوا الماء المغلي وكنفرغوه في الكوكوط. اذا الماء طايب كنديرو بحال باغي ندير به اتاي، يعني دائما فاش كنديرها هي تغلي الكوكوط كندير حدايا المقراج ديال الماء كيطيب. اذا صافي دابا غادي نفرغ الماء. بالنسبه للماء كنديروا واحد الكميه اللي شويه كبيره باش يعني ما كيتحرقش لينا فاش كنسدو. اصلا كيف كنعرفوا الحريره يعني ضروري منها الماء، لاننا كنبغيوها شويه تجي سائله واحد شويه، ومازال غادي ندوروا، يعني مازال غنحتاجوا الماء وغنحتاجوا مكونات اخرى. اذا كيف كتشوفوا تقريبا درت واحد الكميه ديال الماء، تقريبا واحد بلا عبار واحد 3 يطرو 4 يطرو ديال الماء. فرغت المقراج وسديت على الكوكوط وخليتها تقريبا واحد ساعه الا حتى لساعه، النار متوسطه خليتها حتى حليت ولقيت الحمص والعدس طايبين. اذا في هذا الاثناء زدت شويه د الماء، لان لقيتها كيف شفتوا ولات شويه عاقده، فزدت شويه د الماء. وغادي ندير الملح، ديروا الملح اللي تكفيكم، يعني شوفوا على حسب الكميه اللي درتو ديال الحريره. وغادي ندير مطيشه الحك ولا الطماطم مصبره، انا محضراها في البيت سبق لي وشاركتكم شحال من مره الطرق اللي كنحضر بها. صافي وكنخليها فوق النار وكنجي كنحضر الطحين، يعني باش غادي شو كنسميو باش غادي ندوروا الحريره. فالطحين طريقتي سهله ماهله، كناخذ واحد الكويز الماء وكويز ديال الطحين كنخلطهم في الميكسور كنطحن وكنصفي. فكيف كتشوفوا كينزلوا زوينين بدون ما كتكون فيه لا كوته لا حتى شي حاجه. اذا بلا ما كتبقاو تعذبوا مع العجينه مباشره كديروها بحال هكذا كتجي زوينه مقاده، يعني ما متكتله ما مكوره ما حتى شي حاجه. صافي اذا دابا حنا جينا الكوكوط ديالنا باش ندورو. درت شويه الشعريه تقريبا واحد 2 معالق ولا 3 ديال الشعريه، ودرت واحد شويه السمن. الناس اللي كيبغيوه يعني اللي كتعجبو النكهه ديال السمن، فانا كنحماق عليها ضروري من واحد شويه السمن في الحريره. فريحه الحريره ديالي كتشموها من راس الدرب، ريحه فنه زوينه رائعه، سواء في الريحه في المذاق في كل شيء، حتى في الشكل ديالها كتجي حمراء وزوينه. اذا بعد ما درت مطيشه الحك تقريبا واحد 2 معالق كبار، درت كذا مطيشه الحك ديال الدار، ماشي بحال ديال برا. الا درتي ديال برا راه غير واحد الملعقه راه كافيه. اذا ديال الدار كيف كتشوفوا يعني كتكون طبيعيه، كندير واحد المعلقه حتى ل2 ديال الدار. درت واحد نص معلقه ديال السمن على حساب، الا عندكم حار بزاف راه غير ربع ملعقه كافيه. ودورت الحريره. اذا الطحين ما كنديروش كامل، كنبقى نخوي وكنحرك حتى كتبان ليا ولات في القوام اللي بغيت. الا شاط يعني كتخليه وراه ما فيه لا خميره لا والو، كنعجن به مره اخرى كنضيفوا العجينه ديالي. صافي دابا من بعد ما دورنا الحريره ديالنا فكنخليوها فوق النار حتى كتغلي مزيان، كنخليوها حتى كتغلي مزيان وكيبان لكم هذاك هو القوام ديالها اللي بغيتو. وعاد كنصحوا ليها الذوق، يعني كنذوقوا الا خصها شويه د الحار فكنزيد شويه السكينجبير، والا خصها شويه د الملحه كنزيدها. عاد كنطفي عليها النار كنخليها تقريبا واحد ربع ساعه، يعني كتغلي مزيان. عاد كنطفي النار وكنقدموها بالصحه والراحه. اذا ها نتوما غادي تشوفوها فاش غادي نقدمها. حتى بالنسبه يعني القوام ديالها فانتوما كتحكموا فيه. الا ما بغيتوهاش هكذا عاقده فممكن انكم تزيدوا عليها شويه الماء المغلي وتخليوها شويه فوق النار، والا بغيتوها بحال هكذا. مهم كل واحد وكيفاش كيبغيها. انا كتعجبني بحال هكذا، كتعجبني ما عاقده ما سائله، فكتجي زوينه رائعه بهذا القوام هذا واللذه يا سلام. وكيف شفتوا الطريقه سهله ماهله، ما كتاخذ منكم حتى 10 دقائق في الكوزينه. غير كنطحنوا الطحين وكنطحنوا المكونات كامله وكنفرغوهم في الكوكوط وكنخليوها طيب. اذا نتمنى ان شاء الله تكون عجباتكم حريره اليوم. راها حريره
واش من حريره، فكتجي فعلا لذيذه وزوينه. الا جربتوها بطريقتي كونوا على يقين ان شاء الله تولي هي طريقتكم المعتمده دائما. اذا نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو وتجربوا هذه الطريقه في اعداد الحريره المغربيه. والى عجبكم ما تنساوش كيف العاده تخليو لنا الاعجاب ديالكم وتبارطاجيو معايا الفيديو.